حارة القبة الجزء الثالث الحلقة 34. هيام بترجع على البيت والغصة بقلبها، وأم كامل بتقلها شوفي. هيام بتقلها سهيلة كشفتنا. أم كامل بتقول خلينا نهرب. بدها تهرب أم كامل الحقيرة. صياح بيروح على بيت عزو وبياخد فاطمة غصب عن الكل، ورجال الحارة بتكون معه. غفران بتطلع كل المصاري والذهب وبدها تهرب، وبهاي اللحظة أبو شوال بيكون راجع على البيت وبيشوفها وبيمسكها، ولما بيفتح البقجة بيشوف فيها المصاري والذهب وبيتأكد انه ظلم أبو الأحلام المسكين. وغفران مثل ما قال انه هي شيطانة وحقيرة وهي اللي عم تسرق كانت، لهيك أبو شوال بيطلقها بالأربعة بالرباعي، يعني طالق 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 طالق، وبياخد منها المصاري وبيقلعها برا البيت. سمير بيلوم عمار لأنه طلق منيرة وما لها أي ذنب، وبيطلعه من البيت وبيقول له أنت ما بتستاهل إنك تكون أخي. طبعا عمار بصير ينام بالقهوة. يلا باي.